تصريح خطير من محمد أبو تريكة يفاجئ به النادي الأهلي بعد خسارته النهاردة أمام نادي الزمالك في السوبر الإفريقي، ويصفع كل اللعيبة اللي ما قدروش يثبتوا نفسهم في الملعب وقالهم بالأسماء. تعالوا نشوف أبو تريكة قال إيه، ووجه رسالة قوية وهامة جدا لجمهور ونادي الزمالك. في البداية ما ننساش نعطر فمنا بذكر الله والصلاة والسلام على سيدنا محمد. بعد مباراة ماراثونية للأهلي والزمالك وفوز نادي الزمالك بالسوبر الإفريقي على حساب النادي الأهلي للمرة الخامسة في تاريخه والتانية على النادي الأهلي، فقد دخل على الخط محمد أبو تريكة وأدلى بتصريحات قوية جدا منذ قليل وبعد انتهاء المباراة، وكان واضح إنه حزين جدا وقال أيوة أنا زعلان وحزين. أي لقب النادي الأهلي بيخسره بيسبب لي علامة وحشة جدا. أنا بتمنى إن النادي الأهلي يحصد كل البطولات، لكن خلينا واضحين إن اللعيبة استهترت جدا جدا داخل الملعب وما كانوش بالكفاءة العالية، وحسوا إن المباراة سهلة وإنهم قادرين يستحوذوا على أرضية الملعب. وده كان واضح جدا من إمام عاشور اللي كان عايز كل كورة هو اللي شوطها على الجون. أيوة حقه، ولكن أنت ما بتلعبش لوحدك في الملعب. وأيضا حسين الشحات ما كانش النهاردة في الفورمة هو وبيرسي تاو. وأيضا تعليقا على احتفالات اللعيبة رامي ربيعة بعد إحرازه أول ركلة جزاء، أنا ما كنتش فاهم عمل كده ليه أو في إيه. توقعت إنها مثلا الضربة الأخيرة فهو احتفل بهذا الشكل إنه حصد اللقب. لازم نحترم المنافس. وأنا بقول لجماهير نادي الزمالك والنادي الزمالك، أحسن حاجة في هذه المباراة إن مصر سيطرت على أفريقيا بالكامل، وإن السوبر الإفريقي ما بين فريقين مصريين. وأعلم جيدا أن الزمالك دخل بدوافع قوية بسبب سخرية البعض وبسبب تقليل البعض من شأن نادي الزمالك. لابد أن نحترم المنافس، وما بالك إذا كان المنافس هو نادي الزمالك وهو الغريم التقليدي للنادي الأهلي، فكان لابد من الاهتمام أكثر وأكثر داخل المباراة. هناك بعض اللعيبة استهترت جدا في أرضية الملعب، وفي النهاية خسرنا كأس السوبر وكان بإمكاننا الفوز أيضا. المباراة راحت لمن لعب ولمن يستحق وهو نادي الزمالك. حزين نعم حزين للغاية، ولكن أنا بقول لكل جماهير الزمالك ألف مبروك. وهي دي كرة القدم، يوم خسارة ويوم فوز. واعذروا جماهير الأهلي اللي حزينة، لأن الجماهير اتعودت فقط على المكسب، اتعودت فقط إن هي تكون على منصة التتويج، ما بنكونش أبدا طرف تاني. مستنيين منكم الأفضل ومستنيين منكم المزيد من البطولات في الفترة الجاية، وهرجع وبارك مرة تانية لنادي الزمالك. تصريح